السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا عبد الرحمن أنور شاه، طالب في الصف الثاني. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخل الجنة إلا من أبى. قالوا: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد يأبى. وفي الختام أوصيكم أن نعمل بما أمره. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. MashaAllah, Barakallah Feekum Abdurrahman. Then next Islamic song Malayalam Issa Sali.